عم محسن، يا عم محسن، ايه ده يا جماعه؟ شايفين اللي انا شايفه؟ وايه اللي هنا ده؟ طاقل واحد ولا عم محسن؟ ده هو يا جماعه. يو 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 يو، يلا كنا هندوسه في العمود يا جماعه. طب يا جماعه، المره اللي فاتت لقينا بيت الرعب هناك في الحته دي، فاحنا دلوقتي خلاص داخلين عليها نشوفوا بقى ايه في ايه، وعايزين لو لقينا عربيه جديده مثلا او كده ناخدوها برضه، عشان العربيه دي مش نافعه خالص، يعني هي مش نافعه خالص، عايزه تتغير. يا رب بس نلاقوا حاجه حلوه هناك، عشان لو نلاقوا حاجه حلوه مثلا اتوبيس مثلا، عربيه نقل تكون مختلفه كبيره، اي حاجه. بس البيت ده بيبقى مليان دايما لوت وحاجات حلوه يعني، وبيبقى مليان عربيات. بس كده وصلنا. وقف، خلينا ننزل نفتح البوابه. بس كمل، بس وقف كده الموتور، ننزل نشوف فيه ايه جوه. ده السلاح ده اللي هناك ده. لا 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 لا، ده في كتير. عم محسن، يا عم محسن، هو ده عم محسن. الله، كل مكان كده. وايه اللي هنا ده؟ طاقل واحد ولا عم محسن؟ طب نستكشفوا الحته دي. بيتزا، ماشي، خلينا ممكن نحتاجوها. لقيت الحاجات هنا ايه بس؟ ايه ده يا جماعه؟ شايفين اللي انا شايفه؟ ايه يابا؟ الاتوبيس ابو دورين، خلينا اوريه لنا كده من جوه. ده هو يا جماعه، احنا محتاجينه قوي على فكره ده. كنت قالب عليك الدنيا يا جدع. فينك يا راجل؟ فينك من زمان. طب ايه، هيدور ولا ايه؟ خلينا نشوف كده. دار، ده دار. الله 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 الله. طب وقفوا لنا بقى كده خلاص، عشان ايه؟ الاتوبيس ده احنا اعتمدناه كده خلاص. في 4 لتر ديزل، بس المساحه بتاعته كبيره قوي من جوه يا جماعه، ده احنا هنعمل له حاجات بالعبيط بالعبيط بمعنى الكلمه. خلينا بقى نخش ندور له بقى على حاجات بقى. سمكه، هات لنا السمكه، حطها لنا هنا كده، ايه ناخدوها واحنا طالعين، عشان هنحطه فيه تلاجة وكده، فهنحتاجوا الحاجات دي كلها. في هنا ايه؟ كرسي، هات لنا الكرسي هنحتاجوه برضه. وهات لنا دي برضه هنحتاجوها جامد، يعني هنعملوها كانها ايه، ترابيزه او كده. بس شيل لنا بقى ده كده كله، بس حط لنا كده الحاجات دي جنب الباص هنا. عايزين منظفات برضه لنا ده كده، واملا لنا ده كده كله كده. في حاجه تحت السفره جاز، والحاجات دي لا مش عايزينها اصلا. ايه الناس اللي مرميه في كل حته دي؟ الدنيا بدات تليل يا جماعه. تلفزيون ده رشاش ده ولا ايه؟ ده رشاش. هو ده انا رحت فين يا جماعه؟ ده انا واقع تحت الارض. طلعوني يا جماعه، يا عم طلعوني. هات لنا الرشاش ده هنحتاجوه. عايزين بس ننام الصبح يطلع عشان مش شايفين حاجه. خلينا ناخد الحاجات دي كلها كده. عايزين ايه؟ التلفزيون هنلزقوه هنا فوق ده. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا جماعه؟ التلفزيون عامل كده ليه؟ مش هينفع يعدي برضه. خلاص يا عم عدي لوحدك انت. ده ايه ده يا جماعه؟ ده كرفان ده اللي انا ما كنتش واخد بالي منه من ساعتها. خلينا نشوفه من جوه كده. يابا يا جدعان، ده جامد قوي. ايه ده ايه ده يا جماعه؟ ومليان ابواب وحاجات في حمام هنا ودش بس خلاص احنا لقينا الباص، يعني مش محتاجين حاجه. خلاص احنا مش محتاجينه خلاص. الباص هيغنينا عن الحاجات دي كلها. نبعد لنا بقى ده كده عن الباص. بس حلو الكرفان ده يا جماعه، يعني حلو، ممكن اتحكم في حاجات ياما قوي فيه. انا بعد تدوير ياما قوي لقيت الحاجات ديت اصلا. عايز بقى ايه؟ عايزين نحطهم بقى ايه جنب بعض بقى في الباص من جوه وكده، ونظبطوا الدنيا كده. افتح لنا ابواب الباص كلها كده. خلينا بقى ايه، نحط السرير ورا ده هنا. هنخش من الباب ولا ايه؟ ايوه دخل اهو كده اهو. خلاص داخل اهو، ايوه بس دخل اهو. عايزين نحط السرير مثلا ايه، هياخد الحته دي تاخده ولا لا؟ هيقول لك كده عايزين نقفلوه. هياخد الحته دي ولا لا؟ لا. خلاص خلينا نحطه هنا. يعني ايه، هنحطه في الحته دي كده بس كده ثبت. عايزين بقى نحطه بقى الحته اللي جوه دي، نعمله فيها قاعده مثلا او كده. كده الكرسي ده كده ايه، هنحطه في الحته دي كده. عايزين التلاجة، هنروح نجيبوها من هناك كده من العربيه، او نخلوا، او عايزين نجيبوا العربيه جنبنا هنا جنب الباص. بس كده هدي هدي يا معلم. وقف. افتح لنا بقى الابواب دي كده كلها. افتح لنا ده اهي. التلاجة بايظه يا جماعه. عايزين فرش اللي هي بتاعت الصاده ده ايه، كانت هنا كده، انا كنت شايف واحده جوه في المطبخ. ايوه كذا واحده اهي، بدات تنضف اهي. خلينا نلمعوها بس كده. يا سلام، رجعت جديده نوفي. شايفين بقت عامله ازاي يا جماعه؟ بس الليل بيجي بسرعه قوي في اللعبه دي، مش عارف ايه ده يا جماعه. لسه الصبح كان موجود، لسه كان طالع. مش عارف ايه ده ايه ده، مش هتخش من هنا ولا ايه؟ كرسي محطوط اصلا، دخلوها من الباب ده. هنيجي ناخدوها من جوه من الناحيه التانيه، نلاقي نور الباص من جوه كده. ايوه، الله ينور عليك يا باشا. حطوا التلاجة دي مثلا ايه، طفي الحته دي كده، الحته اللي جوه دي حلوه هنا مكانها هنا. احنا اصلا هنلغوا البابين اللي ورا دول،
عشان هنعمله عندهم حاجات. خلينا ناخده بقى ايه الكنبه دي نحطها مثلا في اي مكان هنا، نحطها هنا مثلا ولا ايه؟ انا مش عارف الصراحه. خلينا نحطها هنا وخلاص. هتعدني كده. ايوه كده يا جماعه، حلو كده. السلاح ده احنا محتاجينه، بتاع اللي عمال يترقص ده احنا محتاجينه قلنا. خلينا نحطه جنب المرايه هناك كده عشان لو حد هجم علينا او حاجه. ادي اللي قلنا بقى كده، هنحطوه هنا كده. حلو مكانه هنا كده. عايزين بقى نعمله ده ترابيزات، نعمله ترابيزه جوه الاول هنا بس كده بالظبط. متهيألي مظبوطه. لا دي مرفوعه من هنا الاول كده، متهيألي مظبوطه عشان احنا هنحط هنا تلفزيون بقى وحاجات كده لسه. هنا الكرسي ده كده هنحطه جنب الكنبه هنا برضه. ماشي كده خلاص. لنا بقى التلفزيون بقى هنحطه هنا. عايزين الترابيزه التانيه هنحطها هنا مثلا. لا مش مظبوطه كده. متهيألي كده خلاص مظبوطه يعني على قد ما اقدر. حلوه كده ايه. الحته اللي هنا دي بقى عايزين نقفلوها. الحتت دي هنقفلوها لسه اصلا. عايزين نجيبوا بس قعدة حمام عشان هنعملها حمام في اخر الباص. نحطها هنا مثلا كده. وعايزين نقفلوا الحته دي. كان في خشب كنت شايفه جوه ثانيه كده. يا جماعه ايه ده طويل قوي على الباص. طب مش مهم نقفله دلوقتي. هنسيبوا الخشب ده معانا دلوقتي. خلينا دلوقتي بس ناخد الحاجات المهمه من العربيه دي كده. الاعداد الديجيتال طبعا هاتولنا. تلاقي اللون الاحمر ده. الاحمر ده ولا ايه؟ احنا كده اصلا الباص لونه احمر، عايزين احمر ليه؟ خلاص سيبوه لنا هنا. هات لنا الجاز ده معانا احتياطي، ممكن نحتاجوه. نحطوه مثلا في شنطه الاتوبيس هنا. عايز تقفل بقى كده. عايزين بقى ايه كده نناموا الصبح يطلع نبقوا نمشوا بقى نتحركوا. عايز كده الصبح طلع. عايزين بقى ايه كده نمشوا نتحركوا بقى من هنا. ده دلوقتي ركب لنا بس الاول العداد ديجيتال ده هنا. ركبوه فين؟ تقريبا مكانه في النص. حلو مكانه هنا كده بس موطي على العدادات دي سنه كده. عايزين نرفعوه فوق سنه كده. حلو كده. دور كده هيمشي. احنا عايزين نزودوا الباص اويل. مزودناهوش اويل، ما بصيناش على الميه بتاعته والحاجه بتاعته. ورينا كده. في 7.5 لتر ميه. طب الاويل. لا عايز ازود اويل. زود لنا بقى اويل كده. كده الاويل بقى فل. اقفل بقى ده. عايزين نسيبوا البرميل ده معانا، ممكن نحتاجوه. نحطوه فين مثلا؟ خلينا نحطوه هنا. حلو كده. كان في برميل ديزل كان معاه من شويه، راح فين؟ هو ده. هنفوله الباص كده شويه، مش هنفولوه يعني، هنملوه يعني. كده الباص بقى فيه 45 لتر ديزل. حلوين يعني، هيمشونا شويه. بس هو بلعت بنزين. الدنيا بتشتي على خير يا جماعه. هنا بقى في اتوبيسك بقى إيه يابا. قاعد في امان. بس ناخد الاول ده كده. كنا ننسوا سلاح الجاذبيه. خلينا نحط ده كده على جنب هنا. والسلاح ده برضو مش عايزينه دلوقتي. علقوه لنا هنا كده. اقفل بقى باب الباص عليك. هنا بقى انت قاعد في اتوبيسك بقى في امان بقى وحاجات بقى، مفيش اي حاجه تحصل لك مهما حصل. اتوبيس معاك زي الفل تمام كده بقى. نتحركوا واحنا مش خايفين من حاجه. والاتوبيس ده كمان حلو في السفر، اللي يعني ايه بنسافروا بيه بمسافات بعيده قوي عادي، مش هيقول لنا اي حاجه. يعني بيستحمل اكتر من العربيه اللادا كمان. اعمل انروق على نزوكي انروق. عايزين يشغلوا المساحات بس عشان الدنيا بايظه هنا خالص الازاز. حلو كده. عندنا لي بقى المرايات كده. لنا دي كده. بس كده يا باشا. يا جماعه الامان ده يا سلام يا جماعه. روقان بمعنى الكلمه. وبالليل بقى ايه تقوم ايه نمشوا بالليل هنا عادي بالباص. كشافاته قويه وفي نفس الوقت ايه معانا نور قوي خالص فيه. يعني حلو خالص. سلام على الراحه النفسيه يا جماعه. احنا كده بس ايه عايزين ندور على ديزل. يعني دي الحاجه الوحيده اللي احنا عايزينها. ديزل بس. مش ناوي بقى تشترك في القناه بقى ولا ايه؟ ايش اضربك بالاي كي ام؟ ها انا قلت لك اهو خليك عارف. عايزين نغيروا اللبس اللي احنا لابسينه ده يا جماعه. خلينا نغيروه كده. لبسنا الحته السوداء اللي على الحبل. يو يلا كنا نلبسه في العمود يا جماعه. مش لاقيين ديزل بقى ولا ايه كده؟ مش هنلاقوا ديزل ولا ايه؟ كده لو حصل بقى حاجه كده ولا كده. المدفع جنبنا اهوت هنا. مفيش اي حاجه بقى تحصل لنا. ومعانا اهوت ترابيزه كامله ايه. يعني معانا ايه ترابيزه كامله ورا اهيت. غير الاي كي اللي معانا. دنيتنا في امان بقى كده، مفيش اي حاجه خالص. لو الصراحه انا شايف ان الباص شادد، يعني الباص شادد ماشي على 80 حلو يعني بالنسبه للاتوبيس ابو دورين. يعني اتوبيس ابو دورين ماشي على 80 حلو يعني. يا سلام روقان يا جماعه. ما شاء الله عليك يا باص. يا رب ما يحصل بس زي الحلقات اللي فاتت. بس لو حصل زي الحلقات اللي فاتت كده الواحد هيزعل عليك قوي. زي ما على العربيه اللادا كده اللي حصل في العربيه اللادا مرتين فيديوهين. يحصل نفس المشكله في العربيه اللادا. عايزين نحافظوا بقى على الباص ده جامد كده، ما نخلوش يحصل فيه اي حاجه.
عشان ده يبقى بيتنا المتنقل، يعني هنعملوا حاجات اكتر من كده كمان. بقالي كتير يا جماعه ماشي على الطريق مش لاقي اي حاجه لسه برضه، بس في حاجه ابتدت تظهر هناك كده انا مختال بيها هناك، بس بعيده قوي عند صبعي بالظبط كده. الواحد حاسس ان هو قاعد بقى ايه في امان امان امان، غير العربيات والحاجات اللي كنا راكبينها دي، العربيه اللادا والعربيات التانيه، عربيه النقل. ده بقى البص الكبير بتاعه. ايه الراجل اللي هناك ده تاكسي ده ولا ايه؟ شكله تاكسي. ده ايه العربيه اللي هو راكبها دي؟ سكودا دي ولا ايه؟ مش باينه كويس. ايه الناس دي كلها يا جماعه؟ تاكسي برضه. ايه كميه التكوسه دي؟ احنا في الصحراء يا جماعه، عارفين احنا فين؟ تكوسه في الصحراء. شايفين يا جماعه الاتوبيس مطلع دخنه سمراء قد ايه؟ ده عشان هو بيمشي بالديزل. لو كان بيمشي بالجاز، الموتور بتاعه لو كان جاز، الدخنه السمراء دي بتبقى افتح شويه، وده بسبب ان مواتير الديزل بتبقى ملوثه للبيئه اكتر من المواتير العاديه، وهو باين اهوت حتى يعني. عشان كده اغلب الناس بقت بتستخدم المواتير اللي هي الغاز والحاجات التانيه دي، في نفس الوقت رخيصه، في نفس الوقت كمان مش ملوثه للبيئه. ده برضه سبب من اسباب الاحتباس الحراري، برضه الحاجات اللي بقينا فيها دلوقتي، الحر الكتير والكلام ده. السلام على الروقان، يا سلام يا سلام يا سلام. بس انا ملاحظ يا جماعه، انا بقالي كتير ماشي، بقالي كتير قوي ماشي، مش لاقي اي حاجه خالص، يعني مش لاقي حاجه خالص، الطريق كله فاضي. وفي ايه اللي حصل؟ صحراء يعني. في حاجه بدات تظهر هناك اهي، اقفل لي بقى المساحات دي كده. ايوه، حاجه بدات تظهر هناك اهي، بيت حاجه زي كده، مش باينه قوي من عندنا يعني، بس ايه داخلين عليهم اهو. ايه ده برج ميه يا جماعه، ما فيهوش حاجه، ده بيبقى ميه بس، احنا مش عايزين ميه دلوقتي، بس الاتوبيس شادد دلوقتي ماشي على 120. يا مسهل الحال يا رب، يا مسهل الحال يا رب. ايه براج الميه الكتير دي يا جماعه؟ هو في ايه يا جماعه؟ البيوت انقرضت ولا ايه؟ احنا محتاجين ديزل ياما قوي يعني، محتاجين ديزل. سلام لو الواحد يلاقي سفينه. ايه ده يا جماعه؟ سفينه هناك يا جماعه، يابا ده هتظبطنا خالص دي، اكيد هنلاقي فيها ديزل كتير قوي وحاجات ياما قوي.